عن جمال الصحابة في تدبرهم للقرآن الكريم. الأربعة الخلفاء الراشدين كانوا يتدبروا أرجى آية في القرآن الكريم. سيدنا أبو بكر قال: لقد قرأت كتاب الله من أوله إلى آخره فما وجدت آية أرجى من قل كل يعمل على شاكلته. شاكلة الرب أنه يغفر، وشاكلة العبد أنه يخطئ. وسيدنا عمر قال: أنا قرأت القرآن من أوله إلى آخره فما وجدت آية أرجى من غافر الذنب وقابل التوب، فالله قدم المغفرة على التوبة. سبحان الله. وسيدنا عثمان قال: أنا قرأت القرآن من أوله إلى آخره فما وجدت آية أرجى من نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. وسيدنا علي قال: أنا قرأت القرآن من أوله إلى آخره فما وجدت آية أرجى من قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.